اما هذه تبارك الله، كنا في البحرين وصورت نبات الكنة، اللي صراحة أول مرة أشوفها أنا، تطلع الزهر مالها، يعني تطلع لون أحمر ولون أصفر مبرقش، وكذلك الورق، يعني في نفس الشتلة تطلع ورق أخضر وكامل، وتطلع أخضر في خط عنابي، وتطلع عنابي كامل. طبعا هذه أنا أخذتها من صاحبي، قلت له ما أطلع إلا فيها، الله يجزاكم وياه خير، من البحرين، فعطاني إياها. تكاثرها بس إزالة هذا المكان، مثلا الحين نحط مني ونشيله ونحطه تطلع لنا شتلة، بس أنا خليتهم ملمومين لأنه خفت إنه يصير فيهم شيء. والحين شوفوا بداية تبارك الله، أعتقد هذه راح تطلع عنابية خالصة، ورقها جميل وزهرها جميل، وللأمانة أنا أول مرة أشوف من هذا النوع من الكنة، ونجربها إن شاء الله لما تزهر عندنا إن شاء الله نصورها، أي ويا أوراقها المختلفة.